السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي وأخواتي في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار الفراخ البيضاء اليوم الجمعة 1/11. السعر المعلن 69 جنيه، سعر التنفيذ 68 جنيه. أما بالنسبة للسعر المستهلك 78 جنيه. ويا ريت ما تشتريش بأكتر من كده كمستهلك.